انها توشيبا 32 البي يو. دخل البي عطل صوت. طبعا هذا فلاش مجرد حتى نختبر الصوت مالته. عندي هذا ملف صوته هنا. بدأ يشتغل بدون أي صوت. 15 16 17 ماكو أي صوت بيه. طبعا ورا ما فتحنا المين بورد لقينا انه هنا واقع مي، وهذا كله هنا معطب محترق. هذا الاي سي، وهنا عندنا متسعات مقاومات ملفات. مدخل ال HD، مدخل مال يو بي اس. هذا مو نازل اكيد المي لهنا، هاي اثاره، لذلك هو واقف الصوت. فكل اللي راح نسوي انه راح نمد المين بورد مالته. هسه كملنا الجهاز، راح اخلي هذا الفلاش حتى بس نختبر الصوت. بسم الله